A group wedding was recently held at a temporary camp in the southern Gaza Strip city of Khan Yunis as young Gazans strive to seek resilience and hope amid adversity. أنا سكان رفح، إصابة صارت معي في رفح، فحاولت إني أجي هنا يعني ما كسف بيتنا وجيت هنا يعني أنا يعني فيش مكان إني أروح له إلا جيت أنا هنا على المنتجع هنا، فقررت إني أتجوز هنا. أنا جهزت خيمة، أتجوز في خيمة وزي الشباب اللي بدهم يتجوزوا في خيم يعني. صار لي خاطب سنة واليوم إن شاء الله نهاية الخطوبة وبداية فرحة جديدة وبداية حياة جديدة. رغم الألم رغم الجراح إن شاء الله حنفرح إن شاء الله. نقوم اليوم بتنفيذ عرس جماعي يستهدف 5 من العرسان، ويأتي هذا الاحتفال طبعا في هذه الظروف الصعبة التي يعيشها أبناء قطاع غزة، وهي الحرب الغاشمة على قطاع غزة التي تستهدف الأطفال والنساء، لكي نوصل رسالة لهذا المحتل بأننا يعني صامدون على هذه الأرض. يعني شايفين الناس كيف وفرحانين انهم يعني بدهم الاشي هذا، لانه احنا في حرب والناس مضغوطة، لازم يكون في فرحة للأطفال للنساء للكبار.